انا قمر، فلا حد ينصدم. يعني اذا شفتوني بالشارع فهي مو تشبه، هاي اني. ايش دا اسوي بسوريا؟ اكو بيكم يعرفون واكو بيكم ما يعرفون، بس انا عندي شغل تصوير ف ما حكون كلش فارغة انه اطلع واستكشف البلدة ف ولا حكون كلش فارغة انه اصور لكم سنابات. يعني اكيد على فراغي رح اصور لكم كل شيء اقدر عليه، بس اغلب الوقت رح اكون بال set فما رح اقدر اصور. بس بشكل عام حابقى 3 او 4 ايام، I think 4 او 5 ايام، بس مو ما حطول اسبوع، يعني اقل من اسبوع ان شاء الله حخلص تصويري. و I think اني حرجع على اسطنبول. حابة اقعد شوي باسطنبول في الاسبوع، اريح، vacation، اقضي وقت ويا الوالدة، وهم عندي مواضيع حابة اسويها باسطنبول وبس. وراح نرجع دبي. فهذا update عن حياتي اللي تتغير كل يوم.